السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سنسير أكاديمي. هاد النهار إن شاء الله غادي نديرو لا سويت ديال لا سيري أوتوكاد. هادي الحلقة الجامدة. الحلقة الأولى كنا هضرنا فيها على الانترفاس وحاولنا نشرحو بزاف ديال الحوايج على أساس على المنيو ديبي. هضرنا على البارتي الأولى ديالها هي الديسان، كومون ديسيني اون ليني، ان بوليلاين، ان سيركل، ارك، ريكتونغل، اشوري واحد لا زون ايتترا. وهضرنا شويه على لي بوطون كاملين ولي مينيو كاملين. دونك في هاد الحلقه ان شاء الله غادي نطرقوا لا دوزيام بارتي ديال المنيو ديبي اللي هي لا زون موديفيكاسيون. دونك هاد لا زون موديفيكاسيون كنلاحظوا فيها بزاف ديال لي بوطون، كل بوطون عنده واحد لا سبيسيفيسيتي ديالو. دونك غادي نبداو على بركه الله. دونك عندنا اول فونكسيوناليتي هي لا فونكسيوناليتي ديبلاسي. alors pour activer هاد déplacer on clique dessus. donc يعطينا choisir les objets. كنشوازيو l'objet تاعنا، نديرو كليك droit، يقولك spécifier le point de base، يعني هو لو بوين الاول اللي غادي نديرو منو الديبلاسمون. دونك لو بوين دو باز كنختارو سوا ليكستريميتي سوا لو ميليو سوا واحد لانترسيكسيون وهي غادي. دونك حنا مثلا نختارو له اون اكستريميتي، كناخدو هذا وكيقولك سبيسيفيي لو بوين فين غادي ديرو ونكليكيو هنايا. دونك ها هو ديبلاصا كامل لو اي نعاودوها. نحاول نسبريمي كاع هاد لي ليني هادو باش دونك عندي كاملين غادي تسبريمها. دونك نعاودوها. دونك كنكليكيو على ديبلاسي، يقولك شوازير لي زوبجي، كنشوازيو لوبجي تاعنا كليك دروا، سبيسيفيي لو بوين دو باز هو هذا مثلا، سبيسيفيي لو بوين فين بغيتي تسدي لوبجي ديالك كتكليكي هنا. مزيان. دونك تاني فونكسيوناليتي هي لا فونكسيوناليتي كوبيي. دونك كوبيي ان اليمون، كنكليكيو على كوبيي، كتمشي تشوازي لي زوبجي. دونك هادو كاع كاملين عندهم نفس لو لونشينمون. دونك كتكليكي كتشوازي لوبجي كليك دروا، كتاخد لوبجي ديالك من ليكستريميتي ديالو ولا من لو بوين اللي راك باغي وكتختار فين تحطو. مثلا انا درت هكا. اوكي. دونك سي بيان، حنا درنا ديبلاسمون. نحاولو مثلا نديرو كوبي لهاد لي زيليمون حتى هما. فوالا هذا كامل كوبيو ان بوليلاين هي نحطوه فهاد لو بوين هذا. فوالا اونطري سي بيان. دونك هنايا حاولنا اننا نديرو اون كوبي ديال واحد لي زيليمون. دونك لا troisième partie هي étirer، كيقولك étirer des objets traversés par une fenêtre de sélection ou un polyline. دونك عندنا مثلا étirer، كيقولك choisissez les objets. مثلا ها لوبجي تاعنا كتكليكي دروا لو بوين دو باز كتختار هذا. étirer عندها جوج ديال لي فونكسيوناليتي، سوا كديبلاسي لك ان اوبجي، سينو الا كان ديجا مسيليكسيوني هذا كدير له étirer كيبقى يديبلاسي لك شاك نو ديال هذاك. ها هو كي ايتيري. الوغ هكذا درنا له ايتيري. الوغ بور فير اون روتاسيون ديال واحد لوبجي كتكليكي على روتاسيون، كدير هكذا تشوازي لوبجي ديالك كليك دروا. مثلا بغيت ندورو بارابور لهاد لو بوين هذا ولا لو ميليو تاع مثلا، وكيقول لك تختار سوا تختار لونغ سوا تاخذها بيدك. مثلا انا بغيت ندير فوالا حنا درنا اون روتاسيون ديال ان اوبجي. تري بيان. دونك لا بارتي الاخرى هي لو ميغوار. دونك لو ميغوار هي بحال كدير لا سيميتري بارابور ان اكس. دونك كنرسمو هذاك لاكس، دونك كنختارو لورتوغوناليتي، احنا نرسمو ان اكس هذا. مثلا جو فير ان ميغوار، كتشوازيسي لي زوبجي هادو. فوالا
voilà, cliquer droit, qui spécifie le premier point de l'axe de symétrie ou spécifie le deuxième point de l'axe de symétrie. Et effacer les objets source. غالبا كنديرو نو الا كانت نو كتكتب ان الا كانت كتكتب دونك حنا درنا une copie donc c'est une copie ولا une symétrie par rapport لواحد l'axe. Alors la mise en échelle ديال un dessin donc عندنا هاد le dessin مثلا نسمو un rectangle هذا rectangle هو بغينا نديرولو l'échelle ديالو كنختارو هذاك l'objet clic droit donc spécifier le point de base. مثلا انا بغيت ندير واحد لاشيل ديال 0.5 هو كيصغر لي لوبجي ديالي. مثلا عندي هاد لوبجي كنعاود ندير له مثلا لاشيل هكذا كندير اونطري spécifier le point de base هو يقول لك لو فاكتور ديشيل كندير 1.5 مثلا كتلاحظوا باللي لوبجي كبر دونك كنلعبوا على لاشيل شحال ما بغينا. دونك بين لي فونكسيوناليتي اللي كينفعوا في اوتوكاد هي لا فونكسيوناليتي اجوستي. دونك اجوستي هي انه عندك واحد كيما راه يبان في الشيما عندك مثلا واحد جوج خطوط وباغي تقطعهم عندك مثلا هاد الخط هذا كتكليكيو على اجوستي كتكليكي دروا كتمشي كتقطع الخطوط اللي راهم شايطين عندك اوكي. دونك عكس اجوستي كاينه برولونجي عندي كتكليكي دروا برولونجي اي حاجه بغيتي هذا مثلا برولونجيوه هذا مثلا برولونجيوه يعني حتى يلقى واحد ليكستريميتي فين غادي يوصل. عندنا لوبسيون راكور دونك لو راكور كتشوازي لوبجي الاول وكتشوازي لوبجي الجوج كيلاقيهم. مثلا بغينا نراكورديو هاد لالين مع هاد لالين كيعطيك لو بوين فين غادي تراكوردا وكيتراكوردا اوكي. بغيت نلاقي هاد لالين مع هاد لالين كيتراكورداو ليه هادي مثلا راكوردي هادي مع هادي كيتراكورداو هنا ونبرولونجيو هادي كيما درنا ليه فوالا ونبرولونجيو هادي ونأجيستيو لا ديرنيير اللي هي هادي. دونك سي سا نسبريميو هاد لو ريكتانغل. دونك بين لي فونكسيوناليتي عاوتاني كاينه افاسي بوغ افاسي ان اوبجي كيقولك شوازير هاد لوبجي هذا مثلا نديرو كونترول سي نردو داك الريكتانغل ونافاسيو. دونك نحاولو نديرو افاسي شوازير لي زوبجي هادي كتكليكي دروا وكيتفاسا. بين لي فونكسيون عاوتاني هاد ديكومبوزي دونك عندنا مثلا ان ريكتانغل سي ان بلوك. alors un rectangle c'est un bloc donc il a جيتي sélectionner هاد لو ريكتانغل كتسيليكسيونا كامل كوم ان بلوك كامل. دونك انا الا بغيت نردو 4 ديال لي كنكليكي على ديكومبوزي وكنجي نشوازيه فوالا اوكي كليك دروا كنلقاه ديكومبوزا هادي ليني هادي ليني هادي ليني هادي ليني هادي ليني. دونك هذا هو l'intérêt ديال ديكومبوزي. دونك كيكون عندنا ان بلوك سوا ريكتانغل سوا بولي لاين سوا وكنديرو له. دونك عندنا واحد لوبسيون كنستعملوها بزاف اللي هي ديكالي. دونك هي عندك واحد لالين هادي مثلا وبغيتي تكحلها دونك كدير لها ديكالي دي مثلا 20 10 متر نحاول نديكاليها ب10 متر فوالا. نحاول نديرو شي فاكتور كبير ممكن نديرو 200
فوالا دونك كنديكاليوها ب200 وهادي كنديكاليوها ب200. دونك لا فونكسيون كتكليكي على ديكالي كيقولك شواليسي لا لونغور مثلا اختاري لنا 200 متر غادي يديكالي لنا هاد لا ليني 200 وهاد لا لين 200 عاوتاني هادي كتكليكي ديريكتومون على الخط وكيعطيك الديكالاج. الوغ هكذا هكذا فوالا تري بيان. وهاني درت واحد لاكغي بقيت كنديكالي ب200. دونك هادشي كينفع في لي مور مثلا عندك واحد لا كونستركسيون فيها ان مور يسوفي انك تراسي واحد لو كونتور وكديرلو ديكالي. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد المنيو موديفيكاسيون. تقريبا كاع هادو هما لي زوبسيون اللي غادي تحتاجوهم. ابار سا كاين دوطخ كاز بحال لا كاز ديال لي كالك. الوغ ان كالك كيما قلنا في الفيديو اللي فات ان كالك هو واحد لا فوي دو ديسان. دابا هاد لا فوي اللي راني مديسيني فيها هي la feuille 0 ou le calque 0. Alors si je veux ajouter le calque, entre les propriétés de calque. Alors, عندك واحد لي كالك كاع لا ليست ديال لي كالك ديالك هنايا. tu peux ajouter واحد لو كالك من هنا وتسميه مثلا dessin. alors كتختار له لي موديفيكاسيون تاع تختار له لا كولور. ها مثلا تختار له لو تيب ديال لي ليني اللي غادي تتراسى بهم. tu peux choisir la transparence du calque par rapport لواحد لو calque اخر. تختار لو ستيل ديال alors le style du tracé. alors le style de tracé l'imprimante اللي غادي تراسيها كاع لي كاركتيرستيك لي تيب ديال لي ليني اللي تقدر ترسم بها. فوالا الوغ وكتشعل لو كالك ولا تطفيه من هنايا. دونك ناخدوه كوم كالك كورون. لو كالك كورون زعما هو لو كالك فاش كنخدم. وباش ناجوتي واحد ليليمون مثلا هاد لابارتي دروات غادي ناجوتيها لهاد لو كالك هذا. سيليكسيوني لابارتي اللي بغيتي تاجوتي لو كالك وكتجي تختارو تو سامبلومون من هنايا. فوالا ها هو اوكي. دونك الى حيدنا هادي غتلقاو بلي لا كولور ديال هاد الخطوط تبدلو. علاش؟ حيت اجوطاو في ان كالك سميتو لو كالك ديسان. دونك الا بغيت نافيشي ليبيسور ديال لي لين كنمشي لهاد الفونكسيون افيشي و ماسكي ليبيسور دو لين. فوالا كتلاحظوا بلي طبق عليهم نفس لي كاركتيرستيك ديال لو كالك ديسان. بغيت مثلا نماسكي هاد لو كالك شوفي انا نجي لهنا نكليكي على هادي يقول لك واش ديزاكتيفي لو كالك كورون. وي ديزاكتيفي لو كالك. بغيت نديزاكتيفي لو كالك 0 كنديزاكتيفي حتى هو من هنا. بغيت ناكتيفي لو كالك ديسان كنأكتيفيه من هنا. بغيت ناكتيفيهم بجوج كنأكتيفيهم. الوغ لا جيستيون ديال لي كالك هي بحال هكا. دونك سو سون دي فوي دو تراساج. تقد اجوتي تقد تسوبريمي. بغيت نسوبريمي هاد لو كالك هذا كندير كيقول لك ne peut pas être supprimé. Alors tu peux pas supprimer واحد le calque qui contient des objets. alors pour supprimer un calque كاع دوك لي زوبجي اللي كنتي انجستري فيهم كتردهم في لو كالك 0. نحاول نردهم لو كالك 0. voilà plusieurs objets ont été déplacés vers un calque. je l'ai ou inactif. alors je peux là-bas supprimer avec le calque si je veux. donc supprimer le calque. donc il est supprimé. donc القاعدة العامة هنا في AutoCAD هي أنه un calque ne peut être supprimé que lorsqu'il est vide. Il est vide des objets. donc s'il contient un seul objet il ne peut pas être supprimé. donc هادشي اللي كاين. donc هادشي اللي كاين في المنيو calque.
نفوتو المنيو annotation. دونك l'annotation فيها دو فولي، لو فولي تكست مثلا تكست، بغيت ندير ان تكست مثلا تختار لا زون ديال لو تكست وتكتب 1 2 3 4 5 6. اوكي كتكتب ليبرون لو تكست اللي بغيتي. الوغ هنا لا طاي ديال لو تكست جات شويه صغيره، نحاولو نديرو واحد تكست اللي تكون لا طاي ديالو. دونك ناخدو هادي انوطاتيه، كتلاحظوا الكتابة هنا. إلا بغيت نكبر الكتابة ولا نموديفيها كندوبل كليكي عليها كنسيليكسيوني ونقدر ندير هنا لا طاي مثلا 50. فوالا ها هي الكتابة كبرات من طاي دو 50. بغيتي تموديفي شي حاجة أخرى في الكتابة بحال ان إديتور دو تكست، ها هي لا جوستيفيكاسيون، l'espacement entre les lignes, les pouces et les numéros, colonnes, symboles. Tu peux rajouter كاع les symboles اللي بغيتي من هنايا. الوغ كتلقى هنايا واش gras, italique, souligné، هادي surmonté بواحد لا لين، لا كولور ديالها، لو تيب ديال الكتابة، هادو كاع شوفو هاكا نضرب عليها نديرو مثلا 500. فوالا هنايا كاع لي زيديسيون ديال لي تكست اللي بغيتي دير كديرهم هنا. الوغ لو دوزيام فولي ديال لا نوطاسيون هو لي كوطاسيون. الوغ لي كوطاسيون عندنا بزاف لي تيب ديال لي كوطاسيون، مثلا كوطاسيون لينيير بغيت نحسبها من هنا حتى لهنا، هي غير هو لو ستيل ديالها كتلقاه صغير هنايا. الوغ هنايا نقدر مثلا نجي نموديفي لو ستيل ديال هادو ستاندار annotatif. Alors annotation وموديفي هاد لو ستيل من هنايا. فوالا موديفي لو ستيل كتلقى هنايا كاع لي موديفيكاسيون الا بغيتي دير مثلا موديفي هنا. جو بو موديفي تو سكو جو فو. انا بغيت غير لو تكست، بغيت لا هوتور ديال لو تكست تكون 500. فوالا اوكي نديرو فيرمي. دونك هنا يسوفي انني نجي نديفيني داك لو ستيل اللي بغيت في لي كود. فوالا كان عندي ستاندار نعدلها. الوغ ستاندار درنا لو موديفي لا هوتور ديال لو تكست 500. فوالا تري بيان، هي لا هوتور ديال لو تكست 500. ديفينير كورون فيرمي. دونك يسوفي انني نجي لهنايا ونديفينيه. ستاندار. سينو دابا بالنسبة لكاع لي كود اللي غادي ندير من بعد غادي يكونوا بحال هكا. الوغ نجي ندير واحد لاكوط من هنا حتى لهنا، كتلقاو بلي لا هوتور ديال لو تكست موديفيات. دونك من بعد جو بو فير واحد الينيي يعني يمشي مع الخطوط واخا يكونوا مايلين. جو بو مثلا ميزوري دي زونغل ما بين ان اوبجي و ان اوبجي، ها هي واحد 50 دوغري. الوغ جو بو mesurer la longueur d'un arc. Donc je vais tracer واحد l'arc هنايا. فوالا تري بيان. الا كليكينا على هاد المارك بغيت نعرف لا لونغور ديالو كدير بروبريتي كتلقاها هنا، كتلقى longueur de l'arc 15204. donc je vais la mesurer من هنا. longueur d'arc كنختار l'arc ديالي دونك كنحدد فين غادي تحط، بغيتها تحت هنا بغيتها تحت هنا. دونك هداك سي ان شوا ديالي.
donc je peux faire n'importe quoi هنايا. مثلا je peux mesurer le rayon ديال هاد l'arc هذا. voilà donc ها الغيون ديالو. voilà je peux mesurer le diamètre ديال هاد l'arc en utilisant la fonction diamètre. voilà très bien بحال هكا. اوكي دونك عندي بزاف ديال لي فونكسيون اللي نقدر نلعب بهم كيما بغيت. جو بو مثلا ميجوري كاع واحد سوبربوزي. شوف هاد سوبربوزي شناهي هكذا هكذا عطاتني هاد لا لونغور هادي. يعني سوبربوزي كتاخد لا فورم ديال لو ديسان ديالك وهكذا. دونك كيما قلنا التروزيام فولي ديال هذا هو لي روبير لي ليني دو روبير. مثلا بغيت نقول هاد لو بوين هذا سي ان سونتر بالنسبه ليا. نحيدو لورتوغوناليتي ما ديرونجيناش. دونك مثلا هذاك بغيت نقول فيه بلي سي لو سونتر دو لارك. فوالا هي دونك حتى هي لا نوتاسيون ديالها نحاولو نبدلوها. دونك هنايا نحاولو نبدلو لها لا نوتاسيون ديالها. دونك موديفي. انا بغيت لا هوتور ديال لو تكست la ligne de repère, le texte, faire le texte. Donc, voilà, le texte, la flèche, la coupure, taille de coupure. Donc, on a la structure, le contenu, l'épaisseur de la ligne de guidage, texte multiplie par défaut la hauteur du papier. C'est mieux. Alors ها هي لا هوتور ديال لو تكست. ما نديروش كاع 500 نديرو غير 50. alors هنايا ابليكي définir courant et fermer. دونك ها هو كبر لنا لو تكست هنايا وحده. سينو جو بو موديفي من هنا. انت من هنا ندير لا هوتور ديال لو تكست اللي بغيت 190. فوالا دونك هادشي اللي كاين في الكوتي كوتاسيون. جو بو كريي واحد لو طابلو. دونك تختاروا لي كولون هذا. دونك لي طابلو كنحتاجوهم في تو سكي دونك لو ستيل ديال لو طابلو جو بو الموديفي. نحتاجوهم في لي مثلا في لي زونطيت. مثلا بغينا نديطايو واحد لوتيسمون بحال هاد الحوايج. دونك كتختار شحال من كولون بغيتي وشحال من رونجي. نديرو 5x5. لا هوتور دو رونجي هي شحال من لين. اون سول رونجي وفيها 3 ليني. مثلا لارجور دو لا كولون 63. alors l'entête spécifie la fenêtre point d'insertion. ok donc كيقول لي اختار لي واحد لو بوين فين نانسيريه. دونك هنايا غادي نكريو 1 2 3. دونك الا جينا نشوفو نلقاو هنايا ان طابلو مكريي و جو بو لو رومبلير بكاع لي دوني اللي بغيت. طابلو 1 جو بو هاد الطابلو 1 نديرها مثلا الوسط. جو موديفي كاع هاد الحوايج اللي بغيت سونتر. دونك بحال ان طابلو اكسل tu peux le remplir بكاع الحوايج اللي بغيتي. دونك هنا لا جيستيون ديال لي طابلو و لي ستيل تاعهم. سي لا نوتاسيون تاعهم. tu peux modifier la notation ديال لي طابلو من هنايا. دونك داكشي اللي دخلنا له قبيله ستاندار. وتموديفي هنايا شحال لا هوتور ديال لو تكست شحال لا بوردور جينيراليتي ديال شحال في لا سيلول و لي مارج. دونك سي اون جينيرال هادشي اللي كاين
كاين واحد لو منو هنايا جو بو موديفيي منو ليطا ديال لي كالك سميتو بروبريتي دي كالك. دونك من هاد لي بروبريتي مثلا الا سيليكسيونيت هاد لا ليني هاد لا ليني هادي جو بو موديفيي لا كولور ديالها من هنايا ديريكتومون. جو بو موديفيي ليبيسور فوالا. جو بو موديفيي لو تيب ديال لو تراسي ديالها واش كونتيني واش اوتر فوالا واش ماشي كونتيني شي تو لي تيب utiliser. دونك هنا هادشي اللي عندنا courant فوالا. دونك tu peux choisir واش عندك يكون الخط متقطع ولا لا ترانسبارونس بارابور لي كالك الاخرين. دونك هادشي اللي كاين هنايا. دونك عندنا grouper créer un groupe d'objets مثلا je peux grouper هاد l'élément مع هاد l'élément entrée. Ils sont d'abord groupés, ils sont un seul élément. Donc grouper هي العكس ديال décomposer. Alors هنا les propriétés ديال les groupes, gestionnaire des groupes ou définition des groupes. Tu peux créer des groupes مثلا بحال عندك un dessin ديال un bâtiment tu peux créer واحد l'ensemble ديال les groupes سميتو poutre واحد l'ensemble سميتو poteau واحد l'ensemble. Tu peux grouper واحد les éléments des groupes. دونك لو فولي التالي اللي عندنا هنايا هو لو فولي ميجوري. دونك ميجوري هي واحد ليتيليتير اللي كيعاون انك دير دي ميجور رابيد. مثلا بغينا نميجورو ان ديستونس ما بين ان بوين و ان بوين كيعطيني هاد الميجور ديال لا ديستونس تو سامبلومون هنا كيكتبها لك هنايا ويعطيك حتى هنايا ويعطيك لتحت. tu peux directement choisir مثلا de mesurer un rayon choisis l'objet هذا عطاني le rayon ديالو. donc tu peux mesurer un angle ما بين جوج حوايج سيليكسيوني هذا مثلا وهذا l'angle بيناتهم سي en grade. اوكي دونك عطانا en grade. حنايا بغيناها en degré. المهم on peut faire واحد التحويل l'air. tu peux mesurer l'air ديال واحد لا زون مثلا بغيت نميزوري l'air ديال هاد لا زون كتمشي تسيليكسيوني هذيك لا زون اللي راك باغي تحسب لها l'air tout simplement هكذا مثلا. دونك هادو واحد لي زوتي براتيك تحتاجهم pour faire لي ميتري ديالك كلها. دونك ملي كتكمل كتوطع على اونطري كيعطيك لا سيكسيون و البيريمتر voilà. donc tu peux mesurer واحد le volume. donc حنا ما رحناش في 3D. lorsque tu fais واحد la modélisation 3D ou واحد la conception 3D tu peux mesurer le volume tout simplement. donc هنايا كتكري و كديليميتي le volume ديالك. donc هنا غادي نكيتيو. donc je pense بلي هادشي اللي كاين هاد الكيليتير. دونك عندك هنا واحد لا كالكولاتريس بغيتي تحسب مثلا عندك واحد لا كالكولاتريس رابيد هنايا tu peux faire des calculs. ها هي alors كتختار واش كالكولاتريس سيانتيفيك ولا كاع كتختار لو تيب ديال لا كالكولاتريس اللي بغيتي لا كونفيرسيون ديال لي زونيتي اللي بغيتيها كتلقاها هنايا. دونك عندك سيانتيفيك فيها الكوسينوس والسينوس فيها كلشي لي فاريابل لا بويسونس كاع الحوايج اللي غادي تحتاجهم. دونك واحد لوتي اللي مزيان. عندك البريس بابيي سوا كوبيي كولي couper dans le presse-papier, copier de propriété. Voilà, donc هادشي اللي كاين. donc en plus de ça عندك لتحت واحد les coordonnées هنايا les coordonnées. donc هاد les coordonnées كيربيريو لك البوان فين كتحط le curseur ديالك. donc حطيتو هنا كيعطيني coordonnées حطيتو هنا كتلاحظوا بلي ديك لا troisième valeur كتساوي 0 حيت رحنا اون بلون دونك ما عندناش الزد. دونك لو كان رحنا في الموديليزاسيون 3D ولا غادي يكون هنا زد ديفيرونت زيرو. دونك جو بونس كو هادشي اللي كاين في هاد لا بارتي. هنا كتلقى لا فيو لي فيو ديال ديسان فيو ديسان رابيد بريزونطاسيون فيو رابيد ليشيل ديال لافيشاج l'espace de travail à un autre
دونك كتفروي لاسباس دو طرافاي تاعك مثلا بيست بار دوتي دو فونيتر. دونك هنايا لي زوبجي نيطوايي ليكرون. دونك قاع هاد الحوايج كاينين. دونك جو بونس نبقاو هنايا في هاد لابارتي اللي عنده شي كيستيون ولا يخليها لنا في كومونتير. دونك غادي نفوتو لا تروزيام بارتي اللي هي la modélisation ولا لو تراسي ولا لو ديسان ديال واحد لو باتيمون. دونك كنشكركم على التتبع ديالكم، وإلا كان شي سؤال ولا شي ملاحظة ولا خليونا كاع الرياكسيون ديالكم في كومونتير، ونتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله. شكرا لكم.